الحجاج اليهود يغزون تونس في أعظم حدث ديني للطائفة اليهودية بتنظيم وإشراف الحكومة التونسية وبرعاية رئيس الحكومة ووزير السياحة. يقام سنويا على جزيرة جربة التي تحتضن أقدم معبد لليهود في العالم، يعود تاريخه إلى ما يزيد عن 2500 سنة. في هذا المكان يحضر وزير الشؤون الدينية ووزير السياحة التونسي اليهودي رفقة والده زعيم اليهود في تونس والرئيس التونسي، وتقام أغرب مناسك للحج. كل هذا بدأ مع امرأة يهودية قبل مئات السنوات. فمن هي هذه المرأة؟ وما قصة معبد الغريبة التونسي؟ إليك القصة من البداية. المرأة اليهودية الغريبة. بحسب رواية اليهود فقد نجت هذه المرأة بأعجوبة من حريق هائل واستقرت في جزيرة جربة. عرفت تلك المرأة بجودها وكرمها، فكرمها اليهود بتشييد معبد لها سمي بمعبد الغريبة نسبة إليها بما أنها كانت غريبة عن المنطقة، كما أنه يعتبر أقدم معبد يهودي في العالم والأكبر في قارة إفريقيا، وواحد من 11 معبدا يهوديا ضمن جزيرة الأحلام جربة، حيث يعود تأسيسه إلى الحقبة الرومانية أي قبل ما يزيد عن 2500 سنة. كما أنه يمتلك حاليا شهرة عالمية ويستقبل الزوار من كافة أنحاء العالم، من فرنسا والمغرب وإيطاليا وأمريكا. لكن أبرز الزائرين هم يهود إسرائيل الذين يأتون بأكبر عدد، حيث قد يصل عددهم إلى 1500 زائر. والأرقام لا تتوقف هنا، فقد يصل عدد حجيج الغريبة إلى 5000 وأحيانا أكثر. تنطلق فترة حجهم يوم 33 من تقويم الفصح اليهودي أي ما يوافق شهر مايو، ويتمركزون في قرية عرفت سابقا بالحارة الصغيرة وحاليا تسمى الرياض، والتي بدورها تقع في جزيرة جربة على بعد 500 كيلومتر جنوب شرقي العاصمة التونسية، وتضم على الأقل 1000 ساكن يهودي يمثلون الغالبية فيها. يشهد موسم الحج اليهودي وجود المسلمين بشكل ملحوظ في المعبد، كما يؤدون مناسك اليهود الدينية. فما مدى وطادة العلاقة بين المسلمين واليهود؟ الشعائر الدينية. تمتد فترة حج الغريبة على مدار يومين، تشاهد خلالها ممارسة اليهود لمناسك دينية مختلفة كإضاءة الشموع والدعاء وإقامة الصلوات والحصول على البركات من الحاخامات، بالإضافة لذبح القرابين وتناول مشروبهم الروحي، حيث يختص اليهود فقط بصنع هذا المشروب ويسمونه البوخا ويستخرج من ثمار التين. لكن ما يميز حقا هذا الحج هو كتابة نساء اليهود أمانيهن على البيض إيمانا منهن أنها ستتحقق، ثم يقمن بإلقاء هذا البيض داخل قبو المعبد قرب الحجر المقدس. وفيما يخص هذا الحجر فهو الأقدس، وهو من جعل هذا الحدث الأهم على الإطلاق عند اليهود. فبحسب أسطورة يتناقلها اليهود عبر التاريخ، فإن هذا الحجر يعود لهيكل الملك سليمان قبل مئات السنوات، كما يزعمون أن معبد الغريبة يضم أقدم نسخة للتوراة. كل هذا عزز من قداسة معبد الغريبة لدى اليهود. كما يحسب أيضا لهذا المعبد تميزه بالطابع الهندسي المعماري الأندلسي، إضافة إلى أنه ينقسم إلى قسمين: الأول لممارسة الشعائر الدينية السابقة الذكر، والثاني للاحتفالات الشعبية ذات الطابع التونسي. ويختتم اليهود شعائرهم الدينية بما يسمى الخرجة الكبيرة، وتتمثل في جولة يقومون خلالها بدفع المنارة إلى الساحة الأمامية للمعبد. والمقصود بالمنارة أنها مصباح نحاسي كبير يزين بأقمشة متنوعة الألوان مع قطعة ثمينة من الحلي، كما يعتقدون أن تاريخه يعود إلى قرابة 100 عام. وجدير بالذكر أن عدد اليهود في تونس فيما مضى بلغ نحو 100,000 شخص، لكنه تضاءل بشكل كبير منذ الاستقلال، فلا يتجاوز عددهم اليوم 2000 سمة. فهل سمعت عن معبد الغريبة من قبل؟